يا صاحب الحوض كم للناس من أمل في ورده يوم تسقي منه كل ظمي. لواءك الحمد يوم الدين ترفعه، يمناك يا سعد من تلقاه بالدعم. أنت الشفيع لنا في يوم شدتنا، تقوم وحدك كل الرسل لم تقمي. يقول كل نبي من تهيبه نفسي فتسجد للرحمن من أمامي. تقول أنت لها يدعوك خالقنا، اشفع تشفع هنا للخلق كلهم. يا سيدي يا رسول الله ألمنا إن قام غير بدار الكفر عاداك، وغيره قام في حقد وفي قلق بالزور والظلم والعدوان. هذا وذاك يضمون الدمار لنا، لا تبكي يا ربي لا هذا ولا ذاك ولا ذاك. كنا أعز عباد الله قاطبة، كنا أجل الورى لما أطعناك. كم أهدروا قياما كم شردوا أماما رحمة من مكانه اليوم رحماك. يا صاحب الحوض كم للناس من آمال في وردي يوم تسقي منه كل